نلتقي من جديد أيها الأصدقاء بفكرة برمجية جديدة تناسب التنسيق الشلطي لتلوين الخلية المتوافقة. لنفترض أنه لدينا ملف إكسل. هذا الملف يعالج الأرقام التي نراها أمامنا. إذا تم تسجيل رقم من هذه الأرقام في الخلية C4 نلاحظ أن هذا الجدول يأخذ خلفية بلون أزرق. لنجرب ونرى الناتج. فإذا كيف تمت هذه الأمور؟ نلاحظ عندما نحدد هذا الجدول ونطلب التنسيق الشلطي وندخل ونرى يوجد تنسيقا شلطيا، ماذا كتب فيه؟ كتب فيه أنه أي رقم أي كتابة تسجل في C4 التي هي هذه إذا كانت تساوي أي مضمون من أي 2 وما تليه. عندما نحدد هذا المجال كله ونكتب أي 2 بما معناه أنه يطبق بالأي 3 والأي 4 والأي 5 والأي 6. عندما يتحقق هذا الشرط الذي يتوافق الرقم 23 توافق مع الخلية A4، فإذا الأي 4 فقط تأخذ التنسيق الذي يلون الخلفية إلى لون أزرق. عملية بسيطة جدا. إنه التنسيق الشلطي مفيد لجداولنا لكي نستدل أن هذا الرقم موجود في الجدول الفلاني. لنفترض أننا سجلنا رقم وهذا الجدول يحتوي على عدة أعمدة وعدة أسطر. عندما نسجل فإنها تتحدد الخلية المتوافقة مباشرة. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في درس جديد غدا إن شاء الله ومعلومة مميزة بأمان الله.